السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وانتم تتشاهدوا معايا la vidéo جديد. سمحوا لي طولت عليكم بزاف، غبرت على اليوتيوب، غبرت على السوشيال ميديا بصفة عامه. ماشي مشكل، المهم هي اللي جاي الجديد، الجديد اخوتي الجديد. المهم اليوم غادي نشارك معكم الدار اللي انتقلت لها، هي هذه. دابا هاد النهار هذا اللي تنصور معاكم خديت ساروت من عند مول الدار وجيت باش غادي نسيقها ان شاء الله باش ندخل عليها نقية كما تتعرفوا. هنايا هذا البيت الاول كما شفتوا، طواليت حاشاكم هي الاولى اللي فيها المراية. هذا la chambre الاولى هي هذه، هانتوما كما تتشوفوا كبيرة ما شاء الله، والصباغه فيها بلاتين ناديه. المهم فيها هذا السرجم هذا تي يعني عاطي وجهه للحلقة. هذا اللي غنوريكم دابا la chambre الثانية هي هذه. هنايا كاين الضوء لاباس. مهم هذه هي la chambre الثانية البنات اللي غادي ندير فيها بيت النعاس، هو هذه. راه كبيرة البنات والله، العين ماشي بحال الكاميرا ديال التليفون، حتى هي فيها شرجم كبير تيطلع على الحلقة. ولا الضوايه، كل واحد كيفاش تيقول لها. هذا ال séjour البنات، هذا ال séjour جاي في وسط الدار، هانتوما كما تتشوفوا حتى هو راه فيه الضوء. ومازال غادي نجيب البوله ديال الوسط ما كايناش، غادي نديرها حتى هي. وهذا الصالون، هذا الصالون البنات فيه شرجم من برا الزنقة. صراحة الدار ضاويه ما شاء الله ونقيه كما تتشوفوا، مصلوحه مزيان اخر ما يكون في الصلاح. صراحة عجبتني بزاف. هانتوما كما تتشوفوا فيه شرجم تيطلع على برا. وهذه البنات الكوزينة، la cuisine، la cuisine يا اختي اللي طالع عليها كلشي. المهم هي هذه la cuisine. هادوك راه واحد كانت دايرة مولات الدار، كانت دايرة هادو سميتهم البلاكار ديالها، كانت دايرة من الفوق، حيداتو داتو معاها، وهادوك خلاص البلاكارات ديال تحت. هذا البنات البالكون، هاد البالكون هذا تا هو فيه شريجيم ونقي وواسع تبارك الله. غادي ندير فيه ال chauffe-eau وغادي ندير فيه ان شاء الله الفران. هانتوما البنات الدار باقا نقية غزاله ما شاء الله، الصراحة زوينة بزاف. هذا لافابو البنات راه شوية مكرفص، عاد غنجيب جيكس ونحكو يرجع تيلمع صافي. هو هذا البنات غادي نبدا التسييق ديالي. غنبدا بالشراجم هما الاولين حيت مغبرين. غادي هي صراحة الدار نقية، ولكن ضروري خصني شوية ندوز عليها باش نحط حويجاتي في النقا، راكم عارفين. المهم بديت نحك الشراجم هما الاولين كما تتشوفوا، درت التيد وشوية تاع جافيل، وتنحك بداك العصا تاع الشطابه، تنحك الشرجم مزيان وغادي نشللو. غير سمحوا لي انا راني ما تنصورش داكشي مزيان على حسب باش ما نبانش في الكاميرا، راكم عارفين ما تنبانش في السوشيال ميديا وهادشي اللي كاين. صافي وهنايا راني تنحك دوك الجنيبات، خلاص الحيوط نقيين، نحك الجنيبات ونحك الارض بالتيد، وهذا تبقى فيها الرويحه نقية وفي نفس الوقت تبقى الدار نقية باش من نحط الحوايج نحطهم على نقا. ايوا هادشي يا البنات. هذا ال séjour حتى هو دزت ليه نحكو حتى هوايا. راني لابسه سبرديله مع ديك الكسوة باش تعرفوا البنات، باش عرفتي راه تنهز الرحيل حتى انا معاهم تنعاونهم. واخا الصراحة راجلي جاو معاه اللي تيعاونوه، ولكن واخا هكاك حتى انا راه عليا، خاصني ندير الواجب. المهم انا غادي نضرب تكريطه، نجبد هاد التيد هاد الرغوه هادي، ومن بعد نزيد الماء نقي. ايوا المهم هادشي البنات، بغيت نشارك معكم الرحيل ديالي، ومازال ان شاء الله غادي نحط فيديوهات اخرين. يعني هذه غير الجزء الاول نتاع الرحيل، يعني جيت غير سيقت الدار نتاعي وصافي. ومن بعد غادي نشارك معكم الفيديوهات الرحيل وكيفاش استفدت الحويجات ديالي وكل شيء. غادي نشارك معكم ان شاء الله من البداية حتى النهاية. ما تنساوش البنات like للفيديو، ما تنساوش تعليقاتكم زوينين، وما تنساوش partage الفيديو مع صحاباتكم اللي تعجبها الروتين والحداقه. صراحة البنات انا تيعجبوني نتفرج بحال هذا المحتوى هذا، تيدير فيا الحماس للشغل. واللي تيعجبو هذا المحتوى هذا بارطاجيوه معاهم. المهم هنايا دزت الباب نتاع الطواليت حاشاكم، دزت لها حتى هي حكيتها بداك الرغيوه هكاك باش حيت هي مراية وتخرجات على البنات. المهم انا ما تنشاركش معكم كلشي، راني حكيت الحيوط، حكيت كلشي بالرغوه، حكيت البيوت، حكيت كلشي. انا ما شاركتش معكم كلشي على حساب راكم عارفين الوقت ما كاينش وعارفين الرحيل كيفاش داير. وبالنسبة لهذا ما تنبانش انا في ال social media، داكشي علاش تنصور غير شوية هكا شوية هكايا. دابا البنات غادي ندوز نشلل هاد الباب هادي من الرغوه مزيان مزيان كما تتشوفوا. بالنسبة حتى لواحد الحاجة نسيتها، هذيك باش تنصور، يعني هذيك اللي تشد سميتها، هذيك اللي تشد التليفون باش تصوري به، تهرست ليا. عاد غادي نولي ناخذ وحده جديدة، وداكشي علاش راني معذبة شوية مع التصوير. راني تندير بيد ونصور بيد، نقضي الشغل بيد وتنشد التليفون بيد. هادشي اللي تندير دابا. وبالنسبة لهاد الشراجم نتاع هذا حيدتهم كاع، حكيتهم مزيان بالتيد وشللتهم. دابا خليتهم تيستقطروا صافي البنات. من بعد ما ساليت السياق ديالي وساليت الحكام ديال الشراجم كلشي، رجعت لقيت الدنيا نشفات مع الحال سخون كما تتعرفوا. صافي هذا هو الصالون من بعد ما نشف، وال séjour حتى هو راه نشف. يعني الدار ولات ناضيه والله العظيم البنات، ضربت لها حكه ديال بصح. ايوا صافي المهم الدنيا ولات نقية. دابا غادي نمشي للدار الثانية اللي رحلت منها، وغادي نجيب مهم غادي نجيب شي حاجة ضروري اليوم، غنجيب شي حاجة نحيدها عليا وصافي. هذه هي. غادي نطفي دابا الضوا وغادي نسد الباب نتاع الطواليت حاشاكم. كما تشوفوا راه الدار ضاويه والله العظيم، الدار ضاويه، عندي غير واحد البيت اللي شوية مظلام. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ما تنساوش like للفيديو، ما تنساوش تبارطاجيوه مع صحاباتكم la famille، ما تنساوش تخليو ليا تعليقاتكم زوينة زوينة واي حاجة. ما تنساوش تعطيني رايكم في الدار، كيفاش جاتكم الدار والزوينه، فيها شي défaut. وصافي البنات هادشي اللي كاين. هنا لقيت هاد القادو شوية مخنوق، غادي نسرحوه وصافي هادشي اللي كاين. بسلام عليكم.